مشاهدين الكرام، سلام الله عليكم ومرحبا في قناتكم. الخطوط الملكية المغربية تلغي عددا من الرحلات من وإلى باريس. قبل البدء في التفاصيل لا تنسى والصلاة والسلام على رسولنا الكريم والإعجاب بالفيديو مع الاشتراك في القناة للتوصل بكل جديد. ألغت شركة الخطوط الملكية المغربية عددا من رحلاتها من وإلى مطار باريس أورلي بفرنسا بتاريخ 20 نوفمبر الجاري بسبب إضراب المراقبين الجويين. وأكدت الشركة في بلاغ لها نشرته على موقعها الرسمي أن قرار الإلغاء جاء بعد إشعار الإضراب في فرنسا المتعلق بمراكز المراقبين الجويين في 20 من الشهر الجاري، طلب من جميع شركات الطيران تقليل عدد رحلاتها. وأوضحت الشركة أن زبناءها الذين لديهم معلومات اتصال سيتوصلون برسائل في البريد الإلكتروني الخاص بهم تؤكد إلغاء رحلتهم. وأضاف البلاغ أن الخطوط الملكية المغربية أن هؤلاء الزبناء المعنيين سيتوصلون برسائل لإعادة الحجز لهم على رحلات أخرى.